صياح، صياح انضرب، صياح، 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 قوم، صار لك شيء؟ صار لك شيء؟ حاسس حالي راح اموت. لك لا شو تموت؟ طول بالك، هلا بتصل بالاسعاف فورا. ما بدك تعذب حالك، حاسس اجى اجلي وبدي اموت. حسبي الله ونعم الوكيل. شو بدي اسوي هلا؟ شو بدي اعمل؟ برنس، برنس، بدي اوصيك وصية. لك ايش وصية ما وصية؟ هلا باخذك على المستشفى وباذن الله بتقوم بالسلامة. برنس، وصيتي الك اوعى تخبر ابوي فورا اني متت. لك ايش تموت ما تموت، انت بس اصبر شوي لحتى اتصل بالاسعاف. الو، اسعاف؟ صياح! لك يا شباب، يا شباب، صياح مات. صياح مات؟ وشلون مات؟ بحادث سيارة من شوي. ومين اللي ضربه؟ هلا الزلمة مات وصار بديار الحق، بس المشكلة انه وصاني وصية انا خايف منها كتير. وشو هي الوصية؟ وصاني قبل ما يموت اني ما اخبر ابوه انه مات، لاني اذا عرف بجوز يموت لانه معه مرض قلب. الله يرحمك يا صياح. بس انا عندي حل، بحسن اخبر ابوه بدون ما يصير له شيء. مصطفى، انت متاكد انه عندك حل؟ لانه اذا خبرناه وصار ما صار بجوز يموت. ها؟ إيه طبعا متاكد ومجربها من قبل. امشوا معي لعلكم.